السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جدد الترحاب بكم في قناة زربوزة تي دي. ما زلنا في الدروس ديال الاسكيول سيرفر، واليوم ان شاء الله فغادي نشوفوا لي ترانزاكسيون. شنو كنقصدوا بلي ترانزاكسيون؟ لنفترض مثلا انني عندي بليزيور انستركسيون اكزيكوتي، يعني عندي مثلا واحد لا روكيت ديال الانسيرسيون، عندي روكيت ديال لا موديفيكاسيون، 3 روكيت ديال لا سوبريسيون اتسيتيرا. يعني عندي بليزيور روكيت كيتيكزيكوتاو في واحد الوقيته وحده. لكن عندي واحد المشكل، هو انه لو ان وحده من هاد لي روكيت ما تيكزيكوتاش فما بغيتش حتى الاخرين يتيكزيكوتاو، بغيت يا كلشي يدوز في مره يا ما تدوز حتى حاجه. يعني الا كانت غير وحده ما كدوزش فبغيت نلغي كلشي. الا كانت عندي باغ اكزومبل واحد انسرت انتو باغ اكزومبل لا طابل ريجيون اللي كنخدموا بها فاليوز، باغ اكزومبل الكلي 88 لو نون باغ اكزومبل ريجيون 88. الا اكزيكيتيت هذه فغادي تدوز. ولا درت باغ اكزومبل ديليت فروم ريجيون وير كود ريجيون ايكال 3، فكنظن بين 3 ما غاديش تسوبريما. بعدا نتاكدوا بان كاين عندنا لو كود 3 في عندنا الكود 3 كاين في لا طابل ريجيون، لكن هو ديجا ايتيليزي في لا طابل روندوني، يعني ما غاديش يتسوبريما. لاحظوا بان كاين هنايا وكاين هنايا، يعني هذا ما غاديش يتيكزيكيت. هاد لا روكيت كتعطي ايرور، في حين ان لانسيرسيون ديال هذا كدوز سون بروبليم. يعني غنمشي لا طابل ريجيون غنلقى باين لي لانسيرسيون ديال هاد 88 دايزه، دونك غادي نسوبريميها. اللي واقع شنو هو انني بغيت انا سوا يدوزو بجوج سوا ما يدوز حتى وحده فيهم. فكيفاش غادي ندير لهذا المشكل هذا؟ بيان سور ماشي غير جوج ديال لي روكات، ممكن يكونوا بليزيور روكات، يعني بلوك كبير ديال لو كود بغيتو اكزيكيتا كامل ولا ما اكزيكيتا حتى حاجه فيه. دونك هنا كيجي الدور ديال لي ترانزاكسيون، يعني كنبدا واحد الترانزاكسيون كنعطيها سميه وانا كنقول لها فوقاش غتفاليدا فوقاش ما غاديش تفاليدا. بمعنى بين هاد لا روكيت كتيكزيكوتا وكدوز طومبوريرمون، يعني هي دايزه وهادي كتيكزيكوتا وكدوز طومبوريرمون. يعني الا كانت دايزه فوقاش كيتيكزيكوتاو ديفينيتيفمون وكيتابليكا داكشي على لي طابلو. يعني لانسيرسيون راها دايزه، ولكن الا مشيت لا طابلو ما غاديش نلقاها. فوقاش كتيكزيكوتا ديفينيتيفمون هاد لا روكات، حتى كنقول لها انا بيني كلشي غادي يتابليكا، او لا كنقول لها بيني كلشي غادي يتلغى. دونك اول حاجه خصني نعرفها هي فين غنقول لها بيني كلشي غادي يتابليكا او لا كلشي غادي يتلغى. لهذا فغادي نحتاجوا واحد الحاجه واحده اخرى واللي هي التراي والكاتش. يعني غادي ندير واحد البلوك ديال التراي، كنظن بين التراي والكاتش راكم عارفينها، يعني هي نفسها اللي كنديروا في السي شارب واللي كنديروا في الجافا ولي زوتر لونغاج بروغراماسيون بريسك لا ميم شوز. يعني التراي كنحط فيها لو كود ا اكزيكوتي، وإلا كان شي ايرور فكنقزوا البلوك ديال كاتش. نفس البرانسيب اللي كاين حتى في الاسكيول سيرفر، كنديروا بيجين تراي اند تراي بيجين كاتش اند كاتش، وكنكتبوا له كود اللي حنا باغيين في لي دو بلوك. دونك غنخلي هادو باش نخدم بهم من بعد، وغادي نبداو بالتراي والكاتش هي الاولى. دونك مثلا لنفترض انني غندير واحد المثال شويه بيزار لكن هي باش نفهمو. دونك غادي نديكلاري واحد الفاريابل دو تيب انت، وغادي نافيكتي فيه اون فالور اللي ماشي اونتيي set arobase a باغ اكزومبل رسوا تيست. دونك الا اكزيكوتيت هاد لا روكيت لاحظوا باني ما كدوزش، لكن انا ما بغيتش هاد الميساج هذا، بغيت ندير واحد لو ميساج من عندي. فشنو خصني ندير؟ فخصني ندير بيجين تراي الكود اللي انا باغي نكتب اند تراي. لو بلوك ديال تراي كيبدا بيجين تراي وكيسالي باند تراي، عاد كيجي من بعد منه بيجين كاتش وكيتسالى حتى هو باند كاتش. هنايا في اند كاتش فانا كنكتب داكشي اللي انا باغي، واللي غالبا كيكون دي ميساج ولا افيشاج ديال الميساج ديرور اتسيتيرا. يعني غالبا ما كيكونش ان كود اكزيكوتي الا في بعض الحالات نادره. دونك هنايا لاحظوا بين الميساج هذا هو اللي كيعطي، لكن انا باغي نافيشي ميساج واحد اخر، فغادي ندير باغ اكزومبل برانت امبوسيبل دافيكتي. لاحظوا باني افيكتي فيها واحد لابوستروف، فما غاديش يبقى خدام لي لافيشاج كما هو، فخصني نجي ندير دو زابوستروف امبوسيبل دافيكتي
cette valeur. يعني مثال بيزار لكن غير فقط باش نفهموا بيني ملي كيكون شي ايرور فلو كود كيحبس، فباش نفهموا فغادي ندير واحد لا سيليكسيون هنايا سيليكت باغ اكزومبل بلوك تراي 2 وغادي نسيليكسيوني قبل من ليرور بلوك تراي 1 يعني باش نشوف بيني راه هاد لو كود غيتيكزيكيتا وهنايا غيكون ليرور وما غاديش يتيكزيكيتا هاد لو بلو هاد لو كود وغينقز ويافيشي لي هادشي اللي كاين في الكاتش. دونك غادي اناليزيو لاحظوا بيني كلشي مزيان اكزيكيتي عطاني بلوك تراي 1 وما عطانيش الكاتش سبا بوركوا يعني غادي نلقاه هنايا لان هي برانت امبوسيبل دافيكتي سيت فالور. لاحظوا باني عطاها لي في الميساج باش نلقاها تمايا فغنردها حتى هي سيليكسيون باش تبقى لي في نفس لومبلاسمون. فوالا ها هي بلوك تراي 1 الاولاني هو هذا بلوك تراي 1 دزنا لهذا الكود هذا فيه ايرور يعني هذا دو فالور اونتي حطيت فيها فارشار فعطاتني ايرور وما اكزيكيتاش هذا لو كود هذا بل نقز لهذا البلوك ديال كاتش واكزيكيتا هذا الميساج ديال ايرور اللي انا درت هنايا. بنفس الطريقه باش غادي نخدموا بها في الترانزاكسيون فغادي نقولوا بين الكود اللي بغينا غادي نكتبوه في تراي و لا فاليداسيون ديال هذاك ديال الترانزاكسيون ولا لانولاسيون ديالها فوحده غادي تكون في التراي وحده غادي تكون في الكاتش. بيان سور الا كلشي داز مزيان فغادي نفاليدي في التراي، الا ما دازش مزيان فغادي انولي كلشي في الكاتش. دونك غندوزو نشوفوا كيفاش غادي نديروا لهاد الترانزاكسيون. اول حاجه فكنديروا بيجين ترانزاكسيون للاشاره فقط، فممكن نديروا بليزيور ترانزاكسيون في وسط من واحد لا روكيت، يعني الا كانت روكيت كبيره فكندير بليزيور ترانزاكسيون وباش ما كنتلفش فيهم فكل ترانزاكسيون كنعطيها واحد السميه بيجين ترانزاكسيون باغ اكزومبل غنسميوها تيست 1 يعني هذا هو الاسم ديال هاد الترانزاكسيون وكنبدا نكتب في لي روكيت من بعدها اي حاجه كتبتها من بعد هاد بيجين ترانزاكسيون تيست 1 فكتعتبر باني داخله في الترانزاكسيون ديال تيست 1 ما فيها لا بيجين لا اند لا والو. كنبدا كنكتب في لي روكيت كاملين اللي انا باغي ندخلهم في الترانزاكسيون واللي قلنا بغيتهم يتيكزيكيتاو في مره واحده او لا يتانيلاو في مره واحده، يعني سوا يدوزو كاملين سوا ما تدوز حتى وحده. فكنكتبهم كاملين هنا في المثال ديالنا فعندنا جوج، فغادي نحاول مثلا انني ناجوتي واحد اخر اللي يكون دايز ابديت باغ اكزومبل ريجيون سيت جو بونس نون ريجيون cette non-région reçoit par exemple région test where code région égale à 2 يعني vérifier le code région égale à 2 فكدوز. فغادي نيكزيكيتيو كل روكيت بوحديتها باش نشوفوا بين كدوز. هذه ديجا اكزيكيتيناها لاحظنا بين راه اكزيكيتات من بعد مسحتها مانيولمون. غادي نيكزيكيتي هذه من بعد نردها كما كانت. دونك كود 2 كانت فيه ريجيون ايديسيون فغادي نرجعها فوالا تافيكتات. فإلا اكزيكيتينا اكتواليزينا هنا غنلقاو بين ريجيون تيست هي دازت غنرجعها كما كانت. بقات لينا هذه هي اللي ما دايزاش. دونك ملي كتكون ترانزاكسيون فغادي يدوز هذه وتبقى طومبوريرمون، غيدوز هذه تبقى طومبوريرمون، كيتسنى حتى يفاليدي كلشي وحتى نقول له انا فاليدي عاد باش غادي يفاليدي، سينون ما غاديش يفاليدي. بكيفاش كنفاليدي كنديرو كوميت هي لا فاليداسيون كوميت ترانزاكسيون تيست 1 يعني فاليدي هاد لا ترانزاكسيون تيست 1. ملي كيدوز على هادي وكيكون كلشي داز مزيان عاد كيتفاليداو هادو بثلاثه وكيتانسيراو في لي باز دوني ولا كتابليكا ديك لا موديفيكاسيون اللي انا داير في لا باز دوني. بيان سور قلنا باني هادشي خصو يكون في واحد لو بلوك ديال بيجين تراي سينو ما غاديش نقدر نعرف بيني راه كاين واحد ليرور. وهنايا اند تراي عاوتاني بيجين كاتش و اند كاتش. فهنايا قلت له غادي فاليدي هاد لا ترانزاكسيون وفي بيجين كاتش فغادي نديرو باغ اكزومبل واحد الميساج سيليكت فقط ايرور وغادي نقولوا له
انولي كاع داكشي اللي داز. يعني غادي تكون لانسيرسيون دازت، غتكون لا موديفيكاسيون دازت، غيوقع لينا ليرور هنايا في ديليت، ما غاديش اكزيكيتي كوميت لان قلنا ملي كيكون ليرور فكينقز الكاتش، يعني ما غاديش يفاليدي فغينقز الكاتش، غيافيشي ايرور وغادي انولي كاع داكشي اللي داز، يعني غي انولي لانسيرسيون ولا موديفيكاسيون باش بالرول باك. رول باك ترانزاكسيون تيست 1، يعني غادي كنقول ليه انولي هذيك لا ترانزاكسيون تيست 1 انوليها كامله. دونك هذا هو لو كود غالبا اللي كيكون مكتوب. بيان سور هذه ماشي الطريقه الوحيده اللي كاينه، لكن انا كنفضل شخصيا انني نخدم بالتراي وبالكاتش باش كنهني راسي، والا فممكن انني نبقى ندير دي تيست، وملي كنلقى بيني راه شي حاجه ماشي هي هذيك في واحد لو تيست اللي انا درتو، فممكن نجينيري ايرور انا براسي، يعني بحال بثراو رايز ايرور. الى جات المناسبه فغادي نشوفوهم ان شاء الله، وغالبا رايز ايرور فغادي نحتاجوها في لي تريجرز، فغادي نحاول انني نديرها او ندير عليها شي فيديو واخا يكون قصير. دونك مراجعه لهذا الكود هذا اللي كتبنا. دونك قلنا فتحنا واحد لا ترانزاكسيون سميناها تيست 1 وبدينا بواحد لو بلوك تراي، درنا انسيرسيون وقلنا هذه دايزه 100% سون بروبليم، درنا موديفيكاسيون وقلنا دايزه سون بروبليم، هاد لا سوبريسيون فتيستيناها لقيناها ما دايزاش، فما يمكنش نسيبريمي لا ريجيون 3 لان ديجا ايتيليزي في لا طابل روندوني. الا كلشي داز مزيان فغادي ندير كوميت ترانزاكشن تيست 1، يعني غادي نفاليدي. سينو الا وقع شي ايرور في هاد لي 3 روكيت فغادي ينقز البلوك كاتش وغادي يعطيني ايرور وغادي انولي ترانزاكسيون كامله. يعني الا مشيت لا طابل ريجيون فما غاديش نلقى هاد لا ريجيون 88، وإلا مشيت لا ريجيون 2 فغنلقى السميه ديالها باقيه هي ماشي ريجيون تيست. دونك غادي نحاول غادي نيكزيكيتي لو كود ونشوفوا شنو غادي يطرا. ولا لاحظوا بان يعطاني ايرور، يعني افيشا ايرور. دونك غادي نمشي لا طابل ريجيون، فالمفروض انني ما نلقاش لا ريجيون 88، ولا ما كايناش لا ريجيون 88 وما كايناش ريجيون تيست، وانما بقات السميه ديالها ريجيون ايديسيون. لو انني ما درتش بيجين ترانزاكسيون ولا تراي والكاتش فغادي نحاول نمسحهم، وغادي نلاحظوا الفرق اللي غادي يكون. يعني غادي نمسح كل شيء وغادي نخلي فقط لي 3 روكيت، يعني كاين لانسيرسيون لا موديفيكاسيون اي لا سوبريسيون. دونك غادي نيكزيكيتي، لاحظوا بان كيدوز لانسيرسيون بوحديتها، كيدوز لا موديفيكاسيون بوحديتها، وعطيني ايرور في لا سوبريسيون. الا مشينا لا طابل ريجيون لاحظوا بان ريجيون 88 كاينه، لي ريجيون تيست راه تبدل لها لو نون ديالها، ولا سوبريسيون ما دازتش. دونك هنا كيكون المشكل الا كنت انا باغي نصاوب واحد لو كود اللي خص كلشي يدوز، وثقوا بيا يعني هذه الحاله غادي تطيحوا فيها. بارفوا انك كتبغي تحتاج تيكزيكيتي واحد الكود كامل، يا اما يدوز كامل يا اما حتى حاجه ما كدوزش، فهذيك الحاله فما عندكش حل الا انك دير لي ترانزاكسيون او لا تبدا تكثر من لي تيست. يعني دائما قبل ما تيكزيكيتي تيستي واش غدوز واش ما غدوز، هذيك كتكون صعيبه، وكتكون اسهل حاجه هي انك دير لي ترانزاكسيون. دونك نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا. ما تنساوش انكم تابوناو في لاشين وتدعمونا بلي لايك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.